السلام عليكم، اهلا بكم اعزائي المشاهدين، معكم بوتريكا في حصتكم عمرها ما مركا. عمرها ما مركا تحكي عن البطولة الوطنيه، احسن بطوله في العالم. تستضيف مدربين، رؤساء، جميع اللي عندها علاقة بكره القدم والرياضة في الجزائر. معنا bien sûr مخترع كره القدم، محلل تاع القناة تاعنا والحصه تاعنا عمرها ما مركا، مستر علي بن شيخ. يا خويا، شوف خويا بوتريكا، انا حلفت قلت ما نزيدش نولي لهذا الاخر، ما نهدرش كاع، بصح كي جبتني هذه الخطرة معليش انا نهضر parce que انا نغير على ال football. معنا لاعب محلي، لاعب معروف على الساحة المحليه، اللي هو بوكوشا حميد. سي بوكوشا حميد، على بالك انت يا لاعب محلي ولاعب معروف في الساحة المحليه، قول لنا سي بوكوشا، واش هما الاحلام تاعك؟ صدير ما عندك لاعب صغير، انت لاعب عندك 34 عام، مازال عندك المستقبل. على راك تضحك سي بوكوشا؟ هي. لاعب صغير يعني مازال عندك مستقبل، واش هما الاحلام تاعك؟ هي احلام تاعي كما يقول لك شوية عليك. شغل نزيد غير واحد 10 ans تاع بولا. ان شاء الله. ان شاء الله. سي بوكوشا، رانا نشوفوا هنا باللي في البطولة تاعنا راه كاين بزاف يعني احداث وقضايا تتعلق بلاعبين يتعاطوا يعني المخدرات ويتعاطوا المنشطات. واش تقول عليها انت ثاني؟ كنت من بين الناس اللي شاكين فيهم. هي زعما سؤال واضح جدا، هما اللي تعطلوا النشاطات. نشاطات. ضحكني خويا والله. معليش خويا بوليكوش، تلقى روحك parce que هذه c'est l'émission، c'est voilà، تفضل. معنا اللي دير تنس، شارابوفا. شارابوفا آه. الزين شعر الاصفر. نقول للجمهور الكريم لانه شارابوفا ثاني يعني فاقوا لها باللي هي ثاني تتعاطى المنشطات، وقال لك لا غي سيرينا ويليامز دارتها لها في لاتاي. تفضل. يا خويا بوليكوش، يرحم والديك، شوف الخطرة الجاية كي تكون دايرة هكا ما تجيش الفلاطو. سبحان الله، حنا في 82 كنا ندخلوا، تعرف ندوش نروح للحمام، انا كي نروح للتلفزيون خويا نروح للحمام، ما على باليش انا يا خويا والله ما. معليش سي بوكوشا، يعني كيفاش واش السبه اللي رجعتكم يعني في البطولة المحلية تروحوا للمنشطات؟ هي المنشطات على ولينا نديروهم بكل مادام عرضتوني في هذا الحفل. غادي نصارح المشاهدين الكرام، حنا نلعبوا ال championnat. الله يبارك. لعبوا la Coupe d'Afrique، حنبوك ما بين mi-temps و mi-temps يعطوك 3000 cachet. كاينه. هنا ما بغيتش سيدي. بارك الله فيك، لا لا، بارك الله فيك، بارك الله فيك. دوكا يمدوا لكم ال cachet بين la mi-temps. ايه، normalement سيدي ولا ما لا. ما قدرتش نضحك، مليحه. عاود مليحه. النقطة الأولى 3000 cachet.